يا what's up الخوت، معكم ياسين من قناة ياسين RP. اليوم جينا فيديو جديد عاوتاني ديال ماينكرافت. في هذا الفيديو هذا درنا الافتتاح ديال ال serveur ماين سين. كما كتشوفوا الدراري ورايا متحمسين باش نبداو. كما كتشوفوا الدراري بنينا واحد لوطيل اللي كيبغي يدخل ليك يخلص 32 iron الليله. يلا الدراري نخليكم مع الفيديو. المهم الدراري دابا غنمشيو نقلبو على شي منطقة نبنيو فيها دارنا، نحطو فيها الصنادق ديالنا، نقلبو. المهم خاصها تكون بعيدة على spawn، حيت بلاصة spawn كيديرو فيها المحلات دراري، محلات ألعاب باش يجيبو لهم فلوس. شوفو هنايا. المهم الدراري لقيت شي منطقة مزيانة ونرجع لكم. المهم الدراري لقيت هاد المنطقة ناضية، غنكرافتها شوية الخشب ونوريكم المنطقة كي دايرة. نقادو لافتات باش نقول لهم هاد المنطقة ديالي، باش بنادم يعرف هادي ديالك. كتحط لافيتو كتكتب فيها سميتك باش بنادم اللي جا يقولش هاد المنطقة خاوي وبني فيها. المهم هادي المنطقة مزيانة حدا البحر 9. المهم الدراري كرافتيت واحد الصندوق نحط فيه الأغراض اللي ما باغيهمش باش نمشي نقلب على شي بلاصة، نقلب على شي دار شي واحد ناخد ليه شي لعيبة ولا المهم نمشي كاف بلاصة فيها الشجر، اي بلاصة نمشيو نحط الأغراض اللي ما باغينش هنايا، نقادو ال inventory نتحركو. المهم نمشيو نشوفو شنو هاد الاتجاه هذا حدا البحر. المهم الدراري كنت غادي ويتبان ليا هنايا شي واحد باني دارو، لو الزلمة بناو ديورهم هادو هنايا. تا شوف هاد بنات 3 ديور، فاك بزاف ديال الديور. وقيلا هادي قرية، طيب قرية العز، لا قد سالية بزاف ديال الحوايج، ماكلة. المهم نقدر نستقر هنايا مؤقتا تنقاد الوضع ديالي، ناخدو شوية الويت. المهم هذا تا هو كتقاد هادو ولا كتقاد بيه الخبز. خد الويت، ناخدو حتى الزرع ديالو باش لا بغينا نزرعوه. المهم من القدام كل كيدير محل ديالو في السباون، وغنقدر ندير محل ديال الماكلة ديال الخبز. غنحتاج هاد السيد هذا ناخدوه، ناخدو حتى بطاطا، دي بطاطا ناخدوها. هكا كتاخدو وكتمشي دير الفران باش طيب، من بعد سير بغيتي تبيعها ولا كولها ولا شوف شنو باغي دير. نقلبو الديور نشوف الا فيهم شي حاجة، ناخدو هاد السرير، نشوفو هاد الدار اش فيها. هادي تاهي يكون فيها داك ديال الكلي كدير فيه مثلا محبق. نشوفو هاد الدار هادي اش فيها. او iron golem، ناخدو من ال iron. هرب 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 هرب، إذا قاتلني انا عارف زهري، إذا قاتلني باينة. ها شنو قلنا، ها شنو قلنا، ناري قلب واعر، ناري ضربني، هرب هرب هرب.